خوسي دابا كنتواجدو في سد الوحدة معجم الغابة. ها الغابة والطبيعة والمياه. دابا ان شاء الله غادي نمشيو ندورو على السمك البلاك باص. الاخوان راهم كيوجدوا العدة. منظر جميل، صبح الضبابة والشميشة طالعة، منظر واعر كاع. راك موجود صنارتك المعلم. وجدها ولكن القلم الرصاص ما بانش. لا ان شاء الله هذيك غيكون فيها التيسير هذيك. صراحه يحيى الا قال لي با نمشي معاك ما نعطاش هذه.